أهلا وسهلا فيكم أصدقائي بالفيديو التعليمي الأول لآلة الكولة. بتمنى إن شاء الله تكونوا بألف صحة وسلامة وبخير. اليوم بهذا الفيديو جهزت لكم مجموعة من المعلومات الأساسية والمهمة جدا لتعرفوها قبل ما تبدأوا تعلم على آلة الكولة. آلة الكولة هي من الآلات النفخية العربية، وهي من عائلة آلة الناي. بالفترات الأخيرة تم ضمها إلى التخت الشرقي العربي، ويوجد عدة تجارب أثبتت وجود الآلة ضمن التخت الشرقي العربي. طبعا لأنه هو الناي هو الآلة النفخية الأساسية في التخت الشرقي العربي، لكن الكولة بالفترة الأخيرة أصبحت تؤدي جميع المقامات وجميع الإمكانيات، لذلك أصبحت هي أيضا أحدى الآلات الأساسية ضمن التخت الشرقي العربي. آلة الكولة هي معروفة جدا في الدول العربية وخصوصا في مصر، وهي من الآلات الشعبية الموجودة هناك. شغلة كتير مهمة، آلة الكولة هي آلة بسيطة جدا جدا بالشكل، لكن غنية بنفس الوقت جدا جدا بالصوت والإحساس. خلوني نبدأ بالخطوة التالية وأشرح لكم عن الشكل الخارجي لآلة الكولة. آلة الكولة هي من مادة القصب. طبعا هناك كمان أيضا تجارب ليس فقط من القصب، من مواد تانية، لكن هي أساسا من مادة القصب. أنا أفضل مادة القصب لأنه رنين الصوت تبعه هو أجمل بكثير من أي مواد تانية تكون. لكن هي أي مواد تانية هي مو غلط إنها تتصنع منها، لكن يفضل من آلة القصب لأنه رنين صوته أجمل بكثير. أوكي، خلونا ننتقل لشكل. الشكل هو عبارة عن 4 عقل، 1 2 3 4، و6 ثقوب من الأمام، ولا يوجد أي ثقب من الخلف. بسيطة الشكل جدا، ومفرغة تماما من الداخل، يعني ما فيها أي شيء من جوا. أوكي، هلا طبيعة الصوت هي طبيعة رنانة رخيمة. فينا نقول باللغة العامية بنقول حنونة جدا آلة الكولة. خلونا نسمع جملة بسيطة على آلة الكولة. تمام؟ اوكي، هلا طبيعة الصوت مثل ما قلنا هو رخيم وعريض بسبب التخانة تبع الآلة. يعني كل ما كانت الآلة أتخن كل ما كان رخامة الصوت أكثر، لذلك هذا الشيء اللي بيميز آلة الكولة. هلا الكتابة الموسيقية لآلة الكولة للأسف ما كان يكتب لآلة الكولة، يعني أبدا ما كتب قبل هالمرة. السبب هو أنه ما في أي منهج لها علمي عملي. يعني أغلبية عازفين آلة الكولة هن بيعزفوا عن طريق الأذن، عن طريق السماعي، بيسمع الأغنية وبيحاول ينفذها. شيء كتير منيح انه واحد يسمع ويعزف، لكن لا يصير في تطور اكثر علمي ومدروس لازم يكون مرفق بكتابة موسيقية للأرشفة، لكتير اشياء ايجابية، وجود الآلة وتعليمها بشكل اكاديمي. لذلك للأسف لا أعرف أنا أنه يوجد هناك أي منهج علمي لهي الآلة. هذا الشيء اللي شجعني أن أضع خطوات أول منهج علمي لآلة الكولة، والمنهج أصبح جاهز، وإن شاء الله راح أبدأ فيه معكم، وخلوكم معي إن شاء الله لا تستفادوا منه. على كل، من خلال دراستي لآلة الكولة اكتشفت أنه أفضل شيء لتعليم آلة الكولة هو لازم يكون عن طريق الكتابة الموسيقية، لا يكتب لها عن طريق مفتاح الصول. مفتاح الصول هو المفتاح الموسيقي لقراءة النوتات اللي على آلة الكولة. المساحة الصوتية لآلة الكولة هي أوكتافين، تبتدئ من الدو 1 للدو رقم 3. أوكتافين فقط. طبعا آلة الكولة في هناك عدة آلات، يعني تحصر هي 8 علامات موسيقية تبتدئ من الري قرار للري جواب. أوكتاف كامل يعني موجود 8 كولات موجود.
هلا على كل، الكولة الأساسي اللي بيهمنا رح نتعلم عليه هو كولة الحسيني. كولة الحسيني يعني كولة لا، كلمة الحسيني يعني لا لا. هذا الكولة الأساسي اللي رح نبتدي عليه تعلم الكولة. ليش الكولة الحسيني؟ لأنه الكولة الحسيني هو بحجمه هو بيستطيع يعزف عليه الكل. بيقدر يمسكوا الكل، بتقدروا يعني الصغير بالعمر والكبير بالعمر لما يكون عنده حجم اليد متوسط بيقدر يعزف على آلة الكولة ويقدر يمسك الآلة هي بشكل سهل. لذلك اخترت آلة الحسيني لتكون هي الآلة الأساسية في التعلم عليها. خلوكم معي لحتى تشوفوا بالفيديوهات القادمة إن شاء الله كيف خطوة بخطوة رح تعرفوا كيف طلعوا الصوت، بعدين ننتقل لتعلم إخراج النواة الثانية وتعلم المقامات على آلة الكولة. إن عجبكم الفيديو أصدقائي بتمنى إنكم لايك على الفيديو، ما عجبكم الفيديو فيكم تخلوا لي كمان ديزلايك على الفيديو. وبتمنى تخبروني رأيكم بالمعلومات اللي سمعتوها اليوم. لا تنسوا تشتركوا بالقناة لحتى يصلكم كل الفيديوهات الجديدة. وأيضا خطوة كتير مهمة إنكم تنتسبوا لمجموعة ورشة عمل الناي والكولة على الفيسبوك لحتى تلتقوا مع الناس هنيك، الأشخاص اللي عم يتعلموا مثلكم هنيك بالجروب المجموعة، لحتى تشوفوا كيف تبادل وجهات النظر، تبادل الفيديوهات، تبادل الأسئلة، هي بتغني وبتساعد الجميع على التطور. كل الخير والتوفيق لكم، إلى اللقاء بالفيديو التالي. تحياتي أصدقائي.